انت علمتيني الفلسفة، علمتيني الشعر، علمتيني اشوف بقلبي وعقلي وروحي، علمتيني احب الدنيا، علمتيني احب. مايا، انا ما بدي منك شيء الا انك تعطيني فرصة جديدة. يا رب تقبل، ساعتها بكون اسعد مخلوق على وش الارض. لشو بدك فرصة؟ فرصة لتتعرفي على اياد جديد، اياد الوفي، اياد اللي تربى على ايدك. ما بهمني. بس انا بهمني مايا، ما تفكري اني حاتخلى عنك هيك بهالسهولة. مش رح اتخلى عن اجمل قصة حب عشتها بحياتي. انا مستعد اعطي دروس بالغرام لقيس بن الملوح وعنتر بن شداد. مايا؟ بتعرفي عم تضحكي؟ لا بس خبروني نكتة امبارح. هلا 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 لا لا فهمتها. طيب please فيك تسمعي العرض تبعي؟ انت مش بموقع بيسمح لك انك تقدم عروض، okay؟ مايا بس انه خلينا نكون رفقة. الي الشرف انه يكون عندي صديقة مثلك. انت انسانة عظيمة ما رح يكررها التاريخ، وانا بدي اكون قريب منك. اذا قبلت العرض رح كون وفي لهالصداقة لحتى اموت. عن جد؟ مايا ما بحياتي كنت هالقد جدي. بتعرف شو؟ هيدي أول مرة بحسك ما عم تكذب. okay، قبلت العرض، فينا نكون أصدقاء. هيدا أحلى نهار بحياتي.